إذا أصدرنا إبلنا فأوردوا إبلكم حبا وكرامة. من الفتى الكريم؟ عمر بن الخطاب. يا رسول الله، جئتك أؤمن بالله وبرسوله وبما جئت به من عند الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الحمد لله. أيها الناس، أيها الناس، اعلموا أني قد أسلمت وشهدت أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله.